ايه هي المناعة النفسية اصلا؟ ده اللي هنعرفه في اول محاضرة. بعد كده الجزء اللي بعده على طول هنعرف ايه اسباب ضعف المناعة النفسية، لان المناعة النفسية دي هي حاجة بتكون مهارة، تعتبر مهارة مكتسبة. فدي بتضعف على حسب تعامل الشخص مع نفسه في المطبات اللي بتحصل له في الحياة ومصاعب الحياة والدراسة والمذاكرة والتعاملات في العلاقات والتربية. كل الحاجات دي ممكن تضعف مناعة الإنسان النفسية. وهنتكلم في آخر جزء عن منحنى الاحتراق النفسي، وبعدين هنتكلم عن التعافي. وده يكون يعني اهم جزء طبعا في المحاضره، هو اخر جزء بتاع التعافي. بس المحاضره دي هي عباره عن ان انت بعد ما تخلص هيبقى عندك حاجه اسمها سيلف اويرنس، او وعي ذاتي. هيبقى عندك وعي بنفسك، انت نفسك دي بتشتغل ازاي، مناعتك النفسيه دي بتشتغل ازاي، ايه هي اصلا المناعه النفسيه وازاي تقويها، وايه الحاجات اللي المفروض تبعد عنها علشان مناعتك النفسيه تقوى اكتر، وايه الحاجات اللي المفروض تعملها علشان مناعتك النفسيه تبقى تقوى اكتر وتقدر تتعامل مع ظروف الحياه ومع المطبات اللي بتحصل لك في حياتك وكل الحاجات دي. خلينا نبتدي اول حاجه كده نعرف اصلا يعني ايه مناعه نفسيه. بس قبل ما نعرف يعني ايه مناعه نفسيه، خلينا نريليت المناعه الجسمانيه الاول علشان يعني الموضوع يكون مفهوم اكتر. الانسان بيتولد بالفطره عنده مناعه جسمانيه، يعني احنا جسمنا بيحارب خلايا سرطانيه كل يوم، وانتم معظمكم دكاتره يمكن وعارفين الكلام ده، ان احنا بنتولد بمناعه فطريه. دي بتخلي جسمنا يحارب الخلايا السرطانيه كل يوم. جسمنا بيحارب الاف الخلايا السرطانيه بسبب المناعه الفطريه دي. وفي المناعه المكتسبه. المناعة المكتسبة دي هي بتكون ناتجة بقى عن التربية، بتكون ناتجة عن الانفايرمنت أو البيئة المجتمعية اللي الإنسان بيكون عايش فيها، عن الحاجات اللي بتحصل للإنسان والتحديات اللي بتحصل للإنسان، وهل هو بيعرف يتعامل مع التحديات دي ولا مش بيعرف يتعامل معاها. ده الفرق بين شخص عنده مناعة نفسية وشخص ما عندوش. او دي سوري، دي المناعه الجسمانيه، ان احنا بيكون عندنا المناعه الفطريه وعندنا المناعه المكتسبه. دي اللي بنكتسبها من الانفايرمنت. يعني مثلا في مصر كده، اكبر مثال في مصر عندنا، لو حد جه من بره مصر شرب من ميه النيل بيتعب. لكن احنا سبحان الله، ربنا سبحانه وتعالى خلق لنا جسمنا بيعرف يتعايش مع اي بيئه بيقعد فيها. يعني مثلا الاكل اللي مش صحي اللي انت بتاكله ده، الميه اللي انت بتشربها، كل دي بتخلي جسمك يكتسب مناعه اسمها المناعه المكتسبه. مش بتاخد ضرر الاكل ده، جسمك ممكن تتعب اول مره او تاني مره، بعد كده بتلاقي الموضوع بقى عادي بالنسبه لك. اكتسبت مناعه جسمانيه. المناعه دي بقت بتحارب الحاجات اللي بتدخل تاخد منها المفيد وتطرد الحاجات اللي مش كويسه. فكذلك المناعة النفسية، الإنسان بيتولد أصلا بمناعة فطرية نفسية، تمام كده، اسمها الإنيت، حاجة كده اسمها الإنيت، المناعة الفطرية النفسية. المناعة دي كل إنسان في الدنيا بيتولد عنده مناعة فطرية، وفي برضه عنده المناعة المكتسبة. المناعة المكتسبة هي المناعة بقى اللي الإنسان بيكتسبها من التحديات والمصاعب اللي بيشوفها في الحياة والحاجات الجميلة دي كلها. الإنسان بيكتسب مناعة نفسية، وعلى حسب ممكن انت بقى تضعف مناعتك الفطرية دي، وممكن تكتسب مناعة اكتر تخليك تتعامل مع الحياة بشكل اكتر. زي مثلا كده المناعة الفطرية، لان في بحث اتعمل في جامعة كولومبيا بيقولوا ان 90% من الناس مش معترفين ان عندهم حاجة اصلا اسمها مناعة فطرية نفسية. تمام. انت لما اول ما بتتولد مثلا، هل لما بتيجي تمشي بتمشي وتقع وتمشي وتقع وتمشي وتقع، هل ساعتها بتقول لا انا خلاص انا هبطل ماشي انا احبط؟ ما بيجيلكش شعور الاحباط. فانت الديفولت بتاعك اصلا اللي انت مولود عندك مناعه فطريه تقدر تتعامل بيها مع تحديات الحياه. وربنا سبحانه وتعالى يعني قايل لنا في القران لا يكلف الله نفسا الا وسعها. والايه دي بتثبت ان الانسان بيتولد بمناعه تقدر تخليه يتعامل مع كل تحديات ومصاعب الحياه. بلس ان المناعه الفطريه دي
ممكن ان انت بقى تقويها وممكن تضعفها. الشخص اللي بيقويها بتكون طبعا ليها علاقه بالتربيه، وبيكون ليها علاقه بالنمط الشخصيه اللي الانسان بيتولد بيه، بيكون ليها علاقه بالصحبه اللي بيصاحبها، بيكون ليها علاقه كل الحاجات اللي بتحصل له في حياته بنقوي بيها بقى. دي بتبقى حاجه اسمها مناعه مكتسبه. فالانسان بيتولد بمناعه فطريه. المناعه الفطريه دي هي انه بيبقى مولود بيعرف يهدم المشاعر السلبيه. يعني ايه؟ يعني مثلا ممكن تلاقي طفل في ايده لعبه فبيضحك وبيهزر ويبقى طاير من على الارض طير، لكن اول ما حد ياخد منه اللعبه دي ينهار كأن حد اخد منه حياته، يقعد يعيط ويدبدب في الارض كأن الموضوع بالنسبه له حياه او موت. بعد 3 4 دقائق ممكن تلاقيه بيضحك ويلعب عادي، هضم خلاص الشعور السلبي اللي كان هو حاسس بيه. لما بنكبر بقى شويه احنا بنستخدم الموضوع ضدنا. لما بنيجي نحس شعور سلبي مش بنعيشه، وفي نفس الوقت مش بنعرف نتعامل معاه، فبيدخل جوانا كده حته اسمها الكبو. الكبو ده بيتخزن جواه كل المشاعر السلبيه اللي ممكن تحيط او ممكن تحصل للانسان، والذكريات المؤلمه كلها بتدخل في الكبو ده. فلما الموضوع يدخل في الكبو ده تراكمات على تراكمات على تراكمات، بتلاقي الانسان في الاخر يدخل بقى في الزون بتاعه البيرن اوت او الاحتراق النفسي. طيب يبقى احنا كده فهمنا ان احنا عندنا مناعه فطريه، دي نقدر ان احنا نقويها ونقدر ان احنا نضعفها لو قويناها واشتغلنا عليها وامنا. اهم حاجه تبقى مؤمن ان انت عندك مناعه فطريه نفسيه. مفيش حد بيتولد هش نفسيه، عنده هشاشه نفسيه. مفيش حد بيتولد عنده هشاشه نفسيه. في ناس بتتولد، الناس اللي هي شخصيتها حساسه قوي دي بتكون اكثر عرضه لضعف المناعه النفسيه، هي نمط شخصيتها كده. لكن لو عرفت تعمل كنترول على المرض ده وعرفت تتحكم في نفسها بتقوي من مناعتها النفسيه. فدي برضه بوينت مهمه جدا لازم نعرفها. فاحنا كده عرفنا ان الانسان بيتولد بحاجه اسمها مناعه فطريه، وفي حاجه اسمها المناعه المكتسبه. المناعه المكتسبه دي هي القدره على تحديات او كتر التحديات اللي بتحصل لك، وكتر الالم النفسي اللي بيحصل لك، وكتر الضغط النفسي والضغط العصبي اللي بيحصل لك. يا اما بتكتسب مناعه نفسيه وبتتعود على البيئه المجتمعيه اللي انت عايش فيها، او الدنيا بتبوظ منك وبتلاقي نفسك الموضوع ضعف منك بشكل مش طبيعي. فالمناعه المكتسبه دي هي مهاره، سكيل تقدر تكتسبها وتقدر تضعف المناعه الفطريه بتاعتك وما تكتسبش مناعه نفسيه وتوصل للبيرن اوت او الاحتراق. يبقى كده تعريف المناعه النفسيه، لانه تعريف مركب، وانا كل ده ببسط لكم تمهيدا عشان اقول لكم تعريف المناعه النفسيه، لانه تعريف مركب وعلمي قوي ومجعلص كده في نفسه. فانا حبيت ان انا يعني ابسط الدنيا اكتر، ونقول ان المناعه النفسيه هي قدره، او تعريف المناعه النفسيه بقى بشكل عام هي قدره الانسان النفسيه على التعافي والتعامل مع مصاعب الحياه والمشاعر النفسيه والمشاعر السلبيه. دي الحاجه اللي بتخلي الانسان، او دي التعريف الامثل والاصح ويمكن الابسط في تعريف المناعه النفسيه، هي قدرتك على التعامل مع مصاعب الحياه والتحديات اللي بتحصل لك والالام والحزن والمشاعر السلبيه دي كلها، تقدر تتعامل معاها. لو قدرت تتعامل معاها فانت بتكتسب مناعه نفسيه. لو قدرت تخرج من التحديات والصعوبات اللي بتحصل لك، زي بالظبط كده واحد مع عربيه ثانيه معلش عشان في ناس كتير جدا. اوكي. زي بالظبط كده واحد معاه عربيه وقدام البيت عنده في مطب، فكل يوم يلبس المطب ده، فيوم جاي ويقعد يسب ويلعن. بس هيجي عليه وقت هيتعود على المطب ده، هيبقى خلاص عرف وادرك ان في مطب تحت البيت، فبهديله قبلها بشويه وبطلع عليه بالراحه، بنزل بالراحه عشان ما اضرش العربيه. اهو كذلك التحديات اللي بتحصل لنا في حياتنا، لو عرفنا نتعود على التحديات وبقى عندنا الكونسبت اصلا بتاع ان انت مش عايش في الجنه، انت مش عايش في المدينه الفاضله، انت عايش في دنيا. الدنيا دي فيها خير وفيها شر، فيها ناس كويسه وفيها ناس مش كويسه، فيها ناس هتخليك هتحب لك الخير وناس هتحب لك الشر، فيها ناس هتودك وتحبك من غير اي مقابل، وفي ناس مهما هتحبها وتودها ممكن تديك على قفاك في الاخر. ومهما كانت درجه وعيك، ومهما كنت انت شخص جامد زحليقه، ومهما كنت انت شخص ما فيش منك اتنين وواعي ومدرك بكل الحاجات اللي بتحصل حواليك،
برضه هتفضل تاخد على قفاك، وبرضه هتفضل تتخدع في الناس، وبرضه هتفضل تحصل لك تحديات وتحصل لك مصاعب. شطارتك انت بقى انك تعرف تخرج من الزون او من الدايره اللي انت هتحط نفسك فيها، او من الدايره اللي انت هتدخل فيها. لو تمام سمحت يا كده؟ استاذ احمد، اتفضل. اسف على المقاطعه الاول. لو سمحت بس لو ممكن حضرتك تقفل الكاميرا على الناس يعني. المفروض الناس هي اللي بتقفل الكاميرا من عندهم. هو ممكن حضرتك تقفلها على الكل؟ لا ما عنديش، فين الاوبشن ده؟ طب ليه؟ ما مش فاهم ليه. عشان بس لو حد نسي يقفلها وكده. هي المفروض الكاميرا بيقفلوها من عندهم، انا ما اقدرش اقفل الكاميرا من عندي على ما اظن يعني. ما اقدرش اقفل الكاميرا من عندي، هما الكاميرا فيه كده هتلاقي فيه علامة كاميرا، ممكن يقفلوها من عندهم. طب تمام. طب لو سمحتوا يا شباب كل حد يتأكد انه قافل الكاميرا. اللي مش عايز يفتح الكاميرا يتأكد انه قافلها، واللي عايز، واللي مدرك انه فاتحها يبقى تمام، مفيش مشكلة، اللي مستعد يعني انه يبقى تمام. خلاص تمام. ف احنا كده وصلنا لغاية ان احنا عندنا في بقى في حياة كل انسان ثلاث مناطق. في منطقة اسمها الريد زون، وفي منطقة اسمها سوري، في منطقة اسمها الجرين زون، وفي منطقة اسمها الريد زون، وفي منطقة اسمها البلو زون. الجرين زون دي هي المنطقة الهادية، منطقة الراحة، منطقة السكينة، المنطقة اللي الإنسان بيكون فيها متزن نفسيا، دي الجرين زون. الريد زون دي منطقة القلق، ومنطقة التوتر، ومنطقة المشاعر السلبية. البلو زون هي منطقة البيرن اوت زون. اوكي. اوكي. هو في حد واحد بس هو اللي فاتح الكاميرا، واظن ان هو مدرك يعني، لان هي يعني لو لابسه لو طرحه في والدنيا تسجيل تمام. كوتش، لو في تسجيل يفضل كله يقفل احسن. اوكي هي قفلت. انا والله ما ينفعش اقفل الكاميرا من عندي، عشان كده قلت بس اللي عايز يقفل الكاميرا يقفلها من عنده. اوكي. فاحنا عندنا ثلاث مناطق في حياة كل انسان. في الجرين زون، ودي المنطقة اللي بيكون فيها الانسان متزن نفسيا. وفي الريد زون، ودي المنطقة اللي الانسان فيها بيكون عنده شوية قلق، شوية توتر، شوية حزن، شوية مشاعر سلبية. وفي البلو زون او البيرن اوت زون، ودي منطقة الاحتراق. امتى بقى الانسان بيوصل للبلو زون او البيرن اوت زون دي؟ الانسان بيوصل لها لما بيكون في الريد زون او في المنطقه الحمراء، وما يعرفش يتعامل مع المشاعر السلبيه اللي عنده. فبالتالي يا ريت الناس تقفل المايكات بس بعد إذنك. واللي فاتح الكاميرا يا ريت يقفلها. اوكي. ففي قلنا ان المنطقه الحمراء دي، بنوصل امتى للمنطقه الزرقاء او بنوصل امتى للبيرن اوت زون؟ لما يحصل لي حاجات في المنطقه الحمراء، يحصل لي بقى توترات او قلق او مشاعر حزن، وما اعرفش اتعافى منها وما اعرفش اتعامل معاها، فبالتالي بنقل للبيرن اوت زون، او بنقل لمنطقه الاحتراق او المنطقه الزرقاء. لو عرفت اتعامل فيها برجع تاني المنطقه الخضراء بتاعتي. فالانسان الطبيعي المتزن بيعيش ما بين المنطقه الحمراء والمنطقه الخضراء. الانسان اللي مش متزن او مش طبيعي او عنده شويه مشاكل نفسيه او مش بيعرف يتعامل مع المشاعر السلبيه، بيوصل للمنطقه الزرقاء او البيرن اوت زون. دي طبعا بيكون بعدها اكتئاب، وبيكون بعدها امراض نفسيه والحاجات طبعا اللي مش لطيفه دي كلها. فاحنا النهارده احنا بنحضر المحاضره دي علشان نعرف ازاي نطلع من المنطقه الحمراء نرجع للمنطقه الخضراء تاني، ونعيش ما بين المنطقتين دول، وما نوصلش للمنطقه منطقه الاحتراق او المنطقه الزرقاء. ولو وصلنا لها مش هنقعد فيها كتير، هنرجع تاني ونتعافى. في حاجه مهمه قوي اسمها منحنى الاحتراق، وده بس اسمحوا لي بس ثانيه واحده، عايز اعمل لكم شير سكرين علشان لازم تشوفوا المنحنى ده.
كده الشاشه تمام عندكم؟ شايفين منحنى الاحتراق؟ ايوه تمام. لا يا شباب، اوكي، شايفين منحنى الاحتراق؟ تمام تمام يا استاذ. اوكي. منحنى الاحتراق هنا ده، بصوا لو خدتوا بالكم هتلاقوا ان اول المنحنى هو الانهاك العقلي والجسدي. يعني ايه؟ يعني اول ما بتوصل للانهاك العقلي والجسدي دي تعتبر المنطقه، او دي تعتبر اول المنطقه الزرقاء، او اول البيرن اوت زون. هتلاقي نفسك لما تلاقي ان انت عندك انهاك عضلي وجسدي، فلازم تقف مع نفسك وقفه وترجع بقى تقول انا لازم اريح شويه، انا لازم اهدى كده شويه على نفسي، لازم اعرف ايه اللي وقع مني، لازم اعرف ايه الحاجات اللي انا بعملها غلط وصلتني المنطقه اللي انا فيها دي. علشان لو ما حاسبتش نفسك ولو ما عملتش وقفه مع نفسك، هتلاقي الدنيا باظت، وهتلاقي نفسك نزلت في او عشت شويه حلوين في البيرن اوت زون دي. فاول مراحل الاحتراق النفسي او اول مراحل المنحنى النفسي هي التوقعات المبالغ فيها، الاوفر اكسبكتيشنز، او ان الانسان يتوقع حاجات هو اصلا ما يقدرش يعملها. زي مثلا كده انت في الكليه مش بتذاكر، بس انت متوقع ان انت تجيب نتيجه عاليه جدا، تمام كده؟ او انت بتذاكر بس مش بتذاكر قوي، متوقع ان انت تجيب نتيجه عاليه جدا. فلما بتيجي بتطلع النتيجه بتلاقي نفسك ما لقيتش نفسك حسب التوقع اللي انت كنت حاطه، فبالتالي بتتعب نفسيا. مثلا في العلاقات لما تكون متوقع حاجه من حد، والحد ده خلاص انت متوقع ان الشخص ده هيعمل لك الحاجه دي، وتلاقيه في الاخر خذلك. فعلو سقف التوقعات هنا بيخليك توصل لمنطقه الاحتراق. اللي بيقابلها بقى حته ان انت لازم تحدد توقعات منطقيه، لازم تحدد توقعات منطقيه اذا كان من الناس اللي حواليك او من نفسك. توقعات من نفسك كمان اهم من الناس اللي حواليك. يعني توقعات من نفسك دي ان انت بدل ما تقول لنفسك ان انت هتجيب مثلا 99%، لا انا هجيب 80%. لو جبت اكتر يبقى كويس جدا، لو جبت اقل يبقى طبعا انت عندك، يعني يبقى انت كده ما حصلكش مشكله نفسيه. لكن لو حطيت اوفر اكسبكتيشنز او توقعات عاليه جدا لاي حاجه في حياتك، هتلاقي نفسك بتتعب نفسيا كتير، هتلاقي نفسك بتتخاذل كتير، هتلاقي نفسك مناعتك النفسيه بتضعف. فاول حاجه في منحنى الاحتراق هو التوقعات المبالغ فيها. تاني حاجه انك بتشتغل كتير بس المردود قليل. دي برضو حاجة من الحاجات المهمة جدا، ان انت مش عارف تشتغل ازاي. ده بيرجع ان انت مش عارف تشتغل ازاي، فبتعمل مجهود كتير جدا. عارفين مثلا لعيب الكورة اللي يكون في الملعب بيجري كتير جدا بس في الاخر ما بيجيبش جول، عشان ما بيعرفش يقف في المناطق اللي فيها الكورة، ما بيعرفش يقف في المناطق الصح، فبالتالي ما بيعرفش يجيب جول، فبيتعب نفسه جدا وفي الاخر مش بيوصل اللي هو عايزه، برضه مش بيجيب الجول. بالظبط زي انت حد مثلا بروجرامر، تمام كده، بس مش بتشتغل بروجرامر، بتشتغل اي حاجه تانية. الحاجه التانية دي انت بتشتغل فيها كتير جدا وانت متوقع ان انت يجي لك دخل البروجرامر لان انت بروجرامر، بس ده مش هيحصل. ليه؟ لان انت مش شغال بروجرامر، فانت بتشتغل كتير قوي وبتلاقي المردود بتاعك قليل جدا. فدي حاجه من الحاجات اللي بتخليك برضو توصل لمنحنى الاحتراق. علاجها ان انت تقف في المكان الصح، تقف في المكان المناسب ليك اللي يخلي المردود بتاعك مرضي. تاني حاجة زيادة مجهود بلا نتيجة، ودي حاجة مهمة جدا. ناس كتير جدا بتعمل مجهود كتير جدا بس المجهود ده ما بيبقاش فيه نتيجة. زي مثلا ان انا رحت مع صاحبي وضيعت معاه يومي كله بس انا ما لقيتش نتيجه من اللي انا فيه ده. انا لو كنت قعدت في البيت وذاكرت مثلا كنت هطلع بنتيجه احسن. فتلاقي نفسك بتتعب نفسك في حاجات ملهاش لازمه كتير جدا، فبالتالي مش هتلاقي نتيجه. مع الوقت بتلاقي نفسك بتنزل في المنحنى ده، توصل لمرحله ان انت تغضب من الاخرين، يبقى عندك غضب او سخريه من الناس اللي حواليك، او انك تغضب. تلاقي بقى شخص ناجح مثلا، تلاقي عندك انت مشاعر عدوانيه للشخص ده من غير ما تعرف ليه. هو ازاي ده ناجح وانا لا؟ هو ازاي ده بيعمل الحاجات دي وانا ما بعرفش اعمل كده؟ هو ازاي ده بيتعلم وبيطور من نفسه وانا ما بعرفش اعمل كده؟ هو ازاي ده بقى معاه فلوس كده؟ هو ازاي ده بقى بياخد مرتب اكتر مني؟ هو ازاي ده بيذاكر وبيضح وانا مش عارف اعمل كده؟ فتلاقي نفسك تحول الموضوع من انك تنظر داخليا ليك انك تنظر خارجيا. بيبقى
الموضوع معاك بيتحول لموضوع اكسترنال، موضوع خارجي، تفضل تبص للناس اللي حواليك وتقارن نفسك بالناس اللي حواليك وتملى نفسك مشاعر غضب. بتلاقي نفسك نزلت للدرجه اللي بعدها وهو الانهاك العقلي والجسدي. تلاقي نفسك خلاص وصلت لمرحله كده اللي انت ولا قادر تذاكر ولا عارف تنام ولا عارف تقوم. كل اللي انت بتعمله انت بتصحى الصبح بتفضل قاعد على السرير، تفضل تستخدم السوشيال ميديا وانت قاعد في المنطقه دي ومش عارف تتحرك منها ومش عارف انت قاعد هنا ليه. ودي بتكون اخطر مرحله في منحنى الاحتراق، لانك بتنزل بقى انك تنحدر الى السخريه. بتلاقي نفسك بتسخر من كل حاجه حواليك بعد كده. مثلا تفضل تتريق على الناس الناجحه، تفضل تتريق على المجتمع، تفضل تعيب في المجتمع وتعيب في البلد وتعيب في اهلك اللي مش عارفين يدوك الحاجات اللي انت عايزها، او مش عارفين يوصلوك، او مش عارفين يساعدوك، او مش عارفين يدعموك. بعد كده بتوصل لمرحله اليأس. اليأس ده اصعب مرحله، لان اليأس بيكون بعده كفر، زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن: ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فاليأس بعده على طول بينقلب عليك الموضوع لعدم. ثانية معلش، هو بس حد بعت لي بيقول لي اقبل الناس عشان في ناس مش قابلها. طب ثانية بس نقبل الناس، معلش. اوكي، ستوب شيرنج. انا اسف مش واخد بالي والله ان في ناس كتير جدا دخلت، فانا كده قبلت كل الناس على ما اظن. نرجع للشير سكرين. اوكي، وصلنا لمرحله اليأس. الانسان بييأس بعد ما يوصل لمرحله اليأس دي، ودي بتكون أسوأ مرحله بيوصل لها، لان بيبقى بعدها عدم الايمان بمستقبل افضل. خلاص انا ما بقتش عندي يقين في ربنا ان انا حالي هيتحسن، ما بقاش عندي يقين ان الدنيا هتبقى احسن، بقى خلاص عندي يقين ان انا قاعد في المنطقه اللي انا قاعد فيها دي والمشكله بتاعتي مش هتتحل وانا طول عمري كده. بعد كده يوصل لمرحله الانهيار، بعد كده بيوصل لمرحله الاكتئاب، وبعدين يفكر في الانتحار، وبعدين يتوكل على الله لو ما عرفش يعيد السايكل دي بقى من الاول. اول ما الانسان بيوصل لمرحله الانهيار لازم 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 يبقى في وقت للتعافي. اقعد بقى كده، اهدى على نفسي شويه، اسيب كل حاجه حواليا. لو انت حاسس بحاجه من الحاجات اللي انا قلت عليها دي، او لو انت بتحس بحاجه من الحاجات اللي انا قلت عليها دي، فانت لازم تاخد هدنه، لازم تهدى على نفسك شويه، لازم تاخد فتره تعافي كده او فتره نقاهه كده. تقعد كده تعيد حساباتك، تجيب ورقه وقلم، تشوف انت ايه المعتقدات اللي انت اكتسبتها جديد، ايه المعتقدات اللي انت بقيت قاعد عمال تبخ للناس وتقول للناس، والافكار السلبيه اللي انت عمال تقولها للناس دي سببها ايه، وتشوف حلول علشان تخرج من اللي انت فيه ده. ايه الحل عشان اخرج من اللي انا فيه ده؟ وانصحك لو انت وصلت لمرحله الانحدار او السخريه، او وصلت لمرحله اليأس او عدم الايمان او الانهيار، دي بتكون محتاجه انك تتابع مع شخص متخصص علشان يعرف يخرجك من اللي انت فيه ده، لان صعب تخرج منه بنفسك الا لو انت شخص عنده وعي كويس جدا وشخص عنده ايمان كويس جدا، فساعتها تقدر تساعد نفسك. بس انصحك ان انت تتابع مع شخص متخصص. فاول ما توصل لوقت اول ما توصل او يبقى عندك خلاص انا هاخد ريست عشان عايز اتعافى وعايز اهدى وعايز كده تبقى الدنيا تمام، واقعد اعيد حساباتي، ابتدي اعمل اعاده تواصل مع الناس اللي انا بحبها، ابتدي اقعد مع الناس اللي انا بحبها، اخد منها نصايح، اقعد مع اهلي، اقعد مع اصحابي، اشوف اعمل ايه، اشوف اخد رايهم، احكي لهم، افضفض معاهم، او اتابع مع شخص متخصص زي ما قلنا. بعد كده لازم تتوقف عن لوم الاخرين ليك، لازم تبقى واقف كده بقى، خلاص انا عملت وقفه، فانا مش هلوم حد تاني، هو انا اللي دخلت الزون دي بارادتي، وانا اللي هخرج منها برضو. تمام، اي نعم حصلت لي شويه حاجات،
اي نعم حصلت لي شويه تحديات، بس خلاص انا خرجت. وعلشان تخرج من حته لوم الاخرين او انك تتوقف عن لوم الاخرين، لازم تخرج نفسك من دور الضحيه اللي انت عايش فيه ده. معلش دي حاجه مهمه جدا. عيشتك في دور الضحيه عمرها ما هتخرجك من اللي انت فيه. عيشتك في دور الشكاي البكاي عمرها ما هتخرجك من اللي انت فيه. انا معاك ان انت كنت ممكن تكون ضحيه اهلك، ومعاك ان انت كنت ممكن تكون ضحيه مثلا افكار سلبيه او انفايرمنت او بيئه مجتمعيه حطيت نفسك فيها، او علاقه سامه يا عم، او كل الكلام ده. فعيشتك في دور الضحيه مش هتاخد منها اي حاجه. عيشتك في دور الضحيه مش هتاخد منها اي حاجه غير انك هتفضل عايش في الزون دي. فاول مراحل التعافي هو انك تخرج بقى من دور الضحيه ده. انا مش هلوم حد، انا المتسبب الاول والاخير في كل اللي حصل ده. انا اللي وصلت نفسي للمرحله اللي انا فيها دي، وانا اللي اقدر اخرج نفسي منها. انت هنا بتشيل مسؤوليه نفسك، وهنا انت خلاص ابتديت تطلب مساعده، وابتديت ان انت تتعامل مع نفسك ان انا خلاص خدت قرار ان انا اتعافى، فهتوقف عن لوم الاخرين. بعد كده تحدد او تخطط كويس جدا بقى لمستقبلك. ترجع بقى تخطط. بعد التخطيط تحدد نقطة نهاية انت عايز توصل لها، اذا كان بقى هدف، اذا كان حاجة في المنتل هيلث او في الصحة العقلية، هدف معين انت عايز توصل له في حياتك. لازم تحدد نقطة نهاية عشان تخرج من اللي انت فيه. انت في زون دلوقتي او في طريق اخره الى ما لا نهاية، انت اللي بتحدد نقطة النهاية بتاعته. فلازم تحدد نقطة النهاية بتاعة الطريق اللي انت ماشي فيه ده. بعد كده احنا قلنا نخطط، فعلشان نخطط يبقى عندنا هنا المجهود هيكون متوازن مع النتيجة. يعني انا بعمل مجهود، المجهود ده متوازن مع النتيجة اللي انا وصلت لها. ده اعمله ازاي؟ هنتكلم في حتة تقدير الذات، وهنتعلم بقى نقول لا علشان يبقى المجهود بتاعنا طالع لينا مش لناس تانية. عشان احنا معظم المشاكل النفسية اللي بتحصل لنا هي بتحصل لنا واحنا مش مدركين اصلا اللي احنا مش بنعمل حاجة لنفسنا. احنا طول الوقت قاعدين بنعمل حاجه للناس، حاجات للناس. صاحبي قال لي تعالى روح معايا، اروح معاه. حد تاني قال لي تعالى روح معايا، اروح معايا. انزل اقعد على الكافيه، انزل العب بلاي ستيشن، انزل مش عارف اروح فين، اقعد اتكلم في التليفون، اقعد ارد على رسائل واتساب، اقعد ارول شويه في او سكرول الواتساب وفي الماسنجر وفي التيك توك وفي اليوتيوب. كل الحاجات دي بتضيع وقتي. فبلاقي نفسي انا في الاخر اخر اليوم انا عملت مجهود كبير بس مفيش نتيجه. مفيش نتيجه ليه؟ لان انا مش عامل تو دو ليست ليومي، مش منظم يومي، مش مرتب يومي. فبالتالي الدنيا باظت، من الدنيا ساحت مني، وشايف ان انا عملت مجهود، بس المجهود ده انا مش عارف اعمل بيه ايه، اروح بيه فين، لانه مش مفيد كله. عامل بالظبط زي اللي دخل جيم وقعد يلعب غلط، العب على كل اجهزه وبيلعب غلط، مش هيستفيد حاجه. مجهود من غير نتيجه، مش هيطلع له عضل. فدي مهمه جدا ان انت المجهود بتاعك ده يبقى 80% في المجهود بتاع يومك ده هو خارج لنفسك، ليك انت، في مذاكرتك، في تطويرك من نفسك، في تحقيقك لحلمك، في علاقاتك، انك تدخل علاقات مفيده نفسيا ومريحه نفسيا، في المنتل هيلث بتاعك، او في انك تكتسب وعي، في القرايه، في انك تاخد كورس جديد. كل ده بيكون مجهود مقابل بتاعه نتيجه. تمام؟ وبعد كده تتقبل ان العمل ليس هو الحل، هو مش الشغل او الشغل بتاعك هو السبب الاحتراق النفسي اللي انت فيه ده، او هو اللي هيخرجك من اللي انت فيه. انت اللي هتقدر تخرج بنفسك، انت من جواك انت تقدر تخرج. بعد كده يبقى عندك تحديد توقعات منطقية. اللفة اللي احنا لفيناها دي في المنحنى، لو انت شايف ان انت وصلت لأي منطقة من المناطق اللي احنا اتكلمنا فيها دي بعد الانهاك العقلي والجسدي، شايف ان انت بتسخر من المجتمع، شايف ان انت حاسس باليأس، شايف ان انت ما عندكش ايمان، فانصحك ان انت لازم تروح لدكتور او تروح لشخص متخصص يساعدك انك ترجع تاني في الجرين زون اللي انت المفروض تبقى عايش فيها. ده طبعا بعد المحاضرة دي انت تقدر من خلال اللي احنا بنقوله دوت، ومن خلال اللي احنا لسه هنقوله، ان انت تقدر تخرج من المنطقة دي. تمام؟ بس لو عملت وبرضه ما قدرتش، او حسيت ان انت
وعيك لسه الدنيا مش متظبطه معاك، او لسه في مشاكل عندك، فلازم انصحك ان انت تروح لمتخصص. ثانيه بس نقبل الناس. احنا كده خلصنا الجرين زون، خلصنا منحنى الاحتراق، عشان في ناس دخلت واحنا ما قبلناهاش. اوكي تمام كده. فمنحنى الاحتراق ده مهم جدا. في حاجه تاني برضه لازم نعمل لها شير سكرين، هي المشاعر. والمشاعر دي هي تعتبر المؤشر بتاع اي انسان في الدنيا. يعني اي انسان عنده مشاعر، او اي انسان المشاعر، معظم الناس او معظم الناس اللي حوالينا او معظمنا احنا او معظم البشر بيتجاهل المشاعر، وخصوصا المشاعر السلبيه، وده بيكون اكبر غلط. عارفين العربيه بيكون كده في على التابلو قدامك وانت سايق المؤشر بتاع البنزين، والمؤشر بتاع الزيت، والمؤشر بتاع السخونيه بتاعه العربيه. المشاعر جوانا زي المؤشرات دي بالظبط. المشاعر هي اللي بتبقى الالارم اللي بتقول لك انت رايح للمنطقه الحمراء، انت قاعد في المنطقه الحمراء دلوقتي، انت داخل على المنطقه الزرقاء، او انت قاعد في المنطقه الخضراء. تمام؟ مشاعرك لازم تكون فاهمها كويس، ولازم تتصالح مع مشاعرك، ولازم تبقى عارف يعني ايه مشاعر اصلا، وازاي ما ينفعش تتجاهلها اساسا. فدي بوينت مهمه جدا لاي حد. ما ينفعش تهرب من مشاعرك، ما ينفعش تهرب من الحاجات اللي بتحصل لك، لان دي انت مش بتتعافى. في ناس كتير جدا ممكن يحصل له دروب في حياته، فبالتالي يقرر ان هو خلاص يخرج، انا يتناسى الموضوع ويفكر ان هو كده تعافى. انت ما تعافتش. انت لو حصل لك دروب على دروب على دروب على دروب، انت كل ده بيتخزن جواك في الكبو اللي احنا قلناه ده. بعد كده لو حصل لك حاجه صغيره جدا، لو انت مثلا اتخبطت في رجل كنبه مثلا، فتلاقي نفسك بتعيط عياط هستيري، ما تعرفش انت بتعيط ليه. الموقف اللي انت فيه ده ما يستدعيش كل المشاعر السلبيه وكل العياط اللي انت بتعيطه ده. بس الفكره هنا مش في الموقف ده، انت مش بتعيط عشان الموقف ده، بس انت مش مدرك ان انت بتعيط عشان التراكمات اللي انت عمال تهرب منها دي، الضغط النفسي والعصبي اللي انت عمال تهرب منه ده بيخليك انت يعني عرضه لاي حاجه ممكن تخليك تنهار، توصل لمرحله الانهيار اللي احنا قلنا عليها. فالمشاعر مهمه جدا، ومهم جدا انك تكون مدرك المشاعر وحياتك بتمشي ازاي في المشاعر. انصحكم ان انتوا تقروا في كتاب حلو جدا عن المشاعر اسمه كنترول يور ايموشنال، او التحكم في المشاعر. الكتاب ده مهم جدا، انصحكم يعني ان انتوا تقروه لانه كتاب مهم جدا. عندنا هنا ده يعتبر مؤشر المشاعر. تمام كده؟ احنا عندنا مشاعر ايجابيه وعندنا مشاعر سلبيه. عندنا المشاعر دي يا اما بتكون عاليه يا اما بتكون منخفضه. المنطقه اللي ما بين العالي والايجابي، المنطقه دي كده، احنا عندنا هنا 4 مناطق. تمام؟ المنطقه دي اسمها منطقه الاداء، دي اللي احنا بنقول عليها الجرين زون، او اللي احنا بنقول عليها منطقه الكفاءه، اللي انت بتبقى حاسس ان انت مبتهج، حاسس ان انت سعيد، حاسس ان انت مبسوط، حاسس ان انت عايز تنطلق وعايز تتعرف على ناس. وطبعا الشعور ده بيحصل لمعظمنا. فانت هنا بتكون في منطقه الاداء. فكونك انك مدرك ان انت دلوقتي في المنطقه اللي اسمها منطقه الاداء، فانا متزن نفسيا وهادي ومرتاح والدنيا ستيبل معايا. في المنطقه الثانيه اللي هي السلبي العالي، دي اسمها منطقه النجاه. دي منطقه التوترات والقلق. مثلا حصلت لك مشكله او دروب، انت عايز تنجو من المنطقه دي، تروح منطقه الاداء. لو فضلت عايش في منطقه النجاه دي فتره، هتلاقي نفسك نزلت لمنطقه الاحتراق اللي هي سلبي ومنخفض، بقى عندك شعور سلبي ومنخفض في نفس الوقت. فدي اسمها منطقه الاحتراق او البيرن اوت زون. دي انت بتوصل لها لما تكون في منطقه الاداء او في منطقه النجاه ومش عارف توصل لمنطقه الاداء، فبتقعد حبه حلوين في منطقه النجاه، تلاقي نفسك نزلت على طول. ليه؟ ما عرفتش تتعامل مع المشاعر السلبيه اللي جواك. فكونك ان انت ما عرفتش تتعامل مع المشاعر السلبيه اللي جواك دي، فانت هنا هتنزل لمنطقه الاحتراق. زي مثلا كده انت صحيت الصبح، نزلت عايز تروح الكليه ولا عايز تروح الشغل، فلقيت عندك
مشكله ان في حد قافل عليك بالعربيه ومش عارف تخرج، انت هنا في منطقه النجاه، هتتوتر شويه، هتتضايق شويه، بس في شخصين ممكن يتعاملوا مع الموقف ده. اول شخص ممكن يفكر في حلول. طب ماشي، انا هكلم الناس، هكلم الناس في الشغل مثلا، اقول لهم ان انا هتاخر شويه، هكلم صحابي في المحاضره اقول لهم يكتبوا لي مثلا او يسجلوا لي الحته اللي هتفوتني عشان ممكن اتاخر شويه عشان في حد قافل عليا. ده الشخص المتزن اللي بيتعامل مع الموقف. الشخص الثاني بقى اللي بيوصل للاحتراق النفسي، الشخص اللي القلق بتاعه، الليفل بتاعه بيزيد، فبالتالي ايه اللي يحصل له؟ فتلاقيه ابتدى يفكر، ده انا هتاخر على الشغل ومديري هيكرشني وهتشرد وانا وعيالي من الشغل، او هتشرد انا وعيالي في الشارع ومش هنلاقي ناكل ومش هلاقي اعلم عيالي ومش هلاقي اكل عيالي. فتلاقي الدنيا عنده بتوصل لاوفر ثينكينج لدرجه ان هو مش عارف يوقف دماغه اصلا من التفكير. درجه او مرحله بتكون صعبه جدا. ينزل ده بينزل على طول للبيرن اوت زون. ليه؟ لانه طول الوقت هو مش بيدور على حلول، طول الوقت متوتر وطول الوقت قلقان وطول الوقت مش بيعرف يتعامل مع مشاعر القلق. ففكره ان انا اتعامل مع المشاعر، فكره ان انا ادور على حلول للموقف اللي انا فيه، او ان انا افضل اقلق نفسي زياده. في حاجات كتير جدا بتكون ما تستاهلش، زي مثلا ابنك او ابنك حصلت له مشكله صغيره، او اتصلوا بيك قالوا لك ابنك مثلا متعور، فانت في دماغك وانت رايح اتنين برضو ممكن يتعاملوا مع الموقف ده. واحد يقول ان شاء الله سليمه، هو اكيد متعور تعويره بسيطه وان شاء الله هنلحقه والدنيا هتبقى تمام ويبقى ستيبل عشان لما يروح يعرف يتصرف. واحده تانية او معظم الستات طبعا بتعمل كده، هي وهي في السكه هي جايه معاها ان ابنها خلاص رجله اتقطعت لا قدر الله يعني، وفي العمليات ومحتاج نقل دم ومحتاج ان يتلحق بسرعه وبتجري، وتلاقي في تخيلات وخيالها ياخدها لمرحله وحشه جدا، وتلاقي نفسها بتقلق قلق وتتوتر توتر مش طبيعي. فبالتالي الناس اللي زي دي اللي مش بتعرف تتعامل في منطقه النجاه بتنزل على طول لمنطقه الاحتراق. وفي المنطقه اللي بعدها هي منطقه التعافي، دي منطقه الهدوء والسكينه. دي المنطقه اللي الانسان بعد ما خلاص يكون في منطقه الاحتراق بيقرر ان هو ياخد هدنه ويهدى على نفسه شويه والدنيا تمام. فبالتالي ان انا اخد قرار ان انا اتعافى، هاخد ريست، هاخد بريك من كل حاجه في الدنيا. ابتدي بقى اشوف بقى متخصص اتعامل معاه، ابتدي زي ما قلنا ان انا اشوف ايه المشكله بالظبط اللي وصلتني للمرحله دي وابتدي اتعامل معاها. المهم ان انا اخد قرار ان انا اخرج من الزون اللي انا فيها. هي الموضوع بيبتدي بقرار منك انت. وعشان تبقى عارف، لو انت ما قررتش تساعد نفسك مفيش حد في الدنيا هيعرف يساعدك. لو انت ما قررتش تساعد نفسك مفيش دكتور في الدنيا هيعرف يساعدك، مفيش لايف كوتش في الدنيا هيعرف يساعدك، مفيش معالج في الدنيا هيعرف يساعدك، محدش هيعرف يساعدك لو انت مش مقرر تساعد نفسك، ومش مقرر تخرج من دور الضحيه، ومش مقرر تخرج من المنطقه اللي انت حطيت نفسك فيها دي وشلت مسؤوليه نفسك. صدقني محدش هيساعدك. تمام كده؟ فبتوصل لمنطقه التعافي، وبعد كده بتوصل بقى لمنطقه الاداء، وتبتدي الدايره تبتدي من الاول. الانسان الطبيعي او الانسان المتزن، استاذنكم اللي فاتح المايك يقفله بس بعد. طب لو سمحت بس يا استاذ احمد، لو حضرتك ممكن تقبل الناس عشان في ناس بتكلمنا بتقول تمام. ثانيه. وفي حد واحد بس انا قبلته. طب تمام. الانسان الطبيعي، الانسان المتزن بيعيش في منطقه الاداء دي من 50 ل 55% من وقته. بيعيش في منطقه الاداء. بيعيش في منطقه النجاه من 10 ل 15% من وقته. زي ما قلت لكم ان مثلا حصل لي دروب او حصل لي حاجه حسستني بقلق، فبدور على حل، فبرجع تاني لمنطقه الاداء، او ان انا بافور الدنيا لغايه لما اوصل لمنطقه الاحتراق. تمام كده؟ الانسان المتزن برضو بيعيش او بيقضي من وقته من 1 ل 5% في منطقه الاحتراق. من 1 ل 5% بتقضيهم في منطقه الاحتراق. لو انت برضو متزن هتلاقي نفسك بتعيش في وقتك او بتقضي وقت من 20 ل 55%، او سوري من 20 ل 30%. هي بس المعلومه بس مكتوبه غلط. من 20 ل 30% بتقضيهم في منطقه التعافي، بعد كده بتطلع لمنطقه الاداء. دي حاجه مهمه جدا
لازم تعرفوها وتكونوا مدركين بيها. يعني ثانية نقبل الناس، احنا كده يعتبر مش عايزين الشيرين تاني. اوكي، الناس اللي لسه داخله بقى المحاضره بتتسجل، وان شاء الله تبقوا تاخدوا اللي فاتكم او تشوفوا اللي فاتكم او تعيدوا اللي فاتكم. تمام. ايه هي بقى، احنا كده عرفنا او بقى عندنا سيلف اويرنس او بقى عندنا وعي ذاتي بنفسنا امتى؟ عرفنا ايه هي الجرين زون، وعرفنا ايه هي الريد زون، وعرفنا ايه هي البلو زون او منطقه الاحتراق، وعرفنا ان احنا لو حصل لنا مشكله بنوصل للريد زون. لو عرفنا نتعامل مع المشكله دي بنرجع تاني للجرين زون، المنطقه الطبيعيه بتاعت اي انسان متزن. عمرك ما بتعرف تعيش في اي منطقه من دول طول عمرك. يعني ما فيش حد، لو انت عايش او حاسس ان انت عايش طول عمرك في المنطقه الخضراء، فانت كده عندك خلل نفسي، انت مش صريح مع نفسك وبتهرب من مشاعرك السلبيه. لو انت طول عمرك عايش في المنطقه الحمراء، برضو مش هتعرف تعيش طول عمرك في المنطقه الحمراء، ومش هتعرف تعيش طول عمرك في المنطقه الزرقاء. مش هتطول فيها كتير، يا اما هتوصل لمرض نفسي، يا اما هتلاقي نفسك عايز تتعافى وبتطلب مساعده من شخص متخصص. خلينا نتكلم بقى عن عناصر تقويه المناعه النفسيه. ايه هي الحاجات او العناصر اللي بقوي بيها مناعتي النفسيه؟ اول حاجه المعتقدات اللي الانسان بيتبناها. عشان اقوي مناعتي النفسيه لازم ادور على معتقداتي، ادور انا ايه هي المعتقدات اللي انا بتبناها. والمعتقدات دي بتكون عباره عن فهمي للحياه او رؤيتي للحياه ورؤيتي للناس اللي حواليا، رؤيتي للنجاح ورؤيتي للفشل، رؤيتي للانفايرمنت او البيئه المجتمعيه اللي انا عايش فيها. المعتقدات دي بتتكون يا اما من التعامل مع بتتكون من ايام التربيه. اوكي، ممكن من ايام التربيه تلاقي نفسك المعتقدات دي بتتكون او اتكونت عندك من ايام التربيه، اتربيت بشكل غلط او اتربيت بشكل صحي، فبتلاقي عندك معتقدات بتتكون من الدروبات والتحديات اللي بتحصل لنا في حياتنا، وبتتكون من كمان الانفايرمنت او البيئه المجتمعيه والصحاب اللي انا حاطط نفسي فيهم. ودي تاني حاجه هي المناخ. واحده من عناصر تقويه المناعه النفسيه ان الانسان برضو يحط نفسه في مناخ كويس، يحط نفسه في مناخ قادر يقويه نفسيا، ناس بتدعمه، ناس بتدعمه كويس، ناس بتخليه او بتحسسه ان هو ليه قيمه، ناس بتخليه يشوف قيمه نفسه او يعرف قيمه نفسه. كل دي حاجات بتخلي الانسان يعرف او يقوي او بتقوي من مناعه الانسان. في حاجه اسمها الاركان الشديده. ايه هي الاركان الشديده؟ كل انسان في الدنيا لما بيقع او لما بيحصل له دروب بتلاقيه بيجري على ركن كده. يعني في ناس كتير جدا بتوصل مثلا او بتلاقي ان هي اول ما بتقع او اول ما بيحصل لها دروب بتروح لربنا، ده الركن بتاعها اللي بترتاح فيه. في ناس ممكن يكون ليها حد مثلا بتحبه وتقعد معاه، حد يروح لاهله يقعد يشتكي لهم ويفرغ كل مشاعره السلبيه. فشوف ايه الركن اللي انت بتقعد فيه لما تكون تعبان نفسيا او مخنوق نفسيا، بتروح هناك وانت زعلان بترجع مبسوط. لازم يكون عندك في حياتك ريفرنس او حد بترجع له بيديك طاقة إيجابية، بيديك أفكار، بيديك حلول للمشاكل بتاعتك. لازم يكون في حياتك حد كده. ولو أنت مش في حياتك حد كده ممكن تدور على متخصص، ممكن تحاول تدور على ناس. بس لو في شخص في حياتك واحد بتروح له وأنت زعلان أو متضايق ترجع من عنده مبسوط، صدقني الشخص ده قادر على تقوية مناعتك النفسية بشكل كبير جدا. تاني حاجة أو رابع حاجة الطقوس والشعائر، ودي العلاقة اللي ما بينك وما بين ربنا سبحانه وتعالى. الطقوس اللي أنت بتعملها في يومك ممكن تقوي مناعتك النفسية وممكن تضعفها. يعني مثلا واحد بيصحى الصبح يلعن ويسب الدنيا والناس والشغل والامتحانات والمذاكرة والدكاترة والمعيدين والمذكرات وكل الحاجات دي، وفي واحد تاني بيصحى بيشوف ايه النعم اللي حواليه وبيبتدي يفكر نفسه بيها ويحمد ربنا عليها بصوت مسموع. انت اول واحد فيهم. لو انت بتعمل لو انت اول واحد يبقى انت بتضعف مناعتك النفسيه، لو انت تاني واحد يبقى انت بتقوي مناعتك النفسيه، لانك بقى عندك بالانس، رؤيه متوازنه للحياه، ان انا عندي حاجات كويسه ونعم ربنا سبحانه وتعالى كرمني بيها، وعندي حاجات برضو وحشه وحاجات مش كويسه. تمام؟ فدي حاجه من الحاجات المهمه جدا.
حته بقى التعافي او منطقه التعافي، وهنا يعتبر المحاضره، يعني مش عايز اقول ان المحاضره ابتدت من هنا او المحاضره يعني ده اهم جزء في المحاضره. عشان اتعافى لازم الانسان لو وصلت لمرحله البيرن اوت او الاحتراق النفسي لازم تتعافى جسمانيا وتتعافى عقليا وتتعافى اجتماعيا وتتعافى روحيا. الاربعه دول مهمين جدا جدا جدا. اول حاجه التعافي الجسماني، وده يعني اهم اداه بالنسبه لك انك تتعافى جسمانيا. ليه؟ لان التعافي الجسماني بيخلي عندك طاقه انك تعمل حاجات او تعمل التاسك اللي عليك او تعمل الحاجات المطلوبه منك، فبالتالي مش بتلاقي عليك ضغط نفسي. فالتعافي الجسماني بيبتدي من اول تip كده لازم نتكلم فيها، هي تip النوم. لو رحت لدكتور نفسي او رحت للايف كوتش قلت له عندي مشكله، اول سؤال هيساله لك انت ايه اخبار النوم معاك؟ بتنام كويس ولا ما بتنامش كويس؟ الدنيا معاك عامله ازاي؟ فالنوم ده يعني المفروض، يعني النوم ده فيه كورسات وفيه كتب معموله على فكره للنوم، وفي النوم ده من اهم العوامل اللي تخلي الانسان يرتاح نفسيا، لان هي المرحله اللي انت بتطفي فيها. عارف كده لما يكون كمبيوتر شغال طول النهار طول اليوم، فلازم بيجي عليه وقت يفصل عشان يهدى ويعمل ريفريش تاني، البروسيسور يعمل ريفريش والهارد ديسك يعمل ريفريش، الويندوز يبتدي يحذف الملفات البايظه ويبتدي يعمل ريستارت ويعمل ريفريش. او كذلك الانسان، النوم ده هو الريفريش اللي بيحصل للانسان. بتنام وانت عندك ضغط، بتصحى وانت ما عندكش ضغط. الضغط العصبي نوعين، الضغط العصبي نوعين، في حاجه اسمها يوستريس وفي حاجه اسمها ستريس. اليوستريس ده هو الضغط العصبي قصير المدى، ده اسمه اليوستريس. قصير المدى اللي هو الضغط اللي بيبقى عندي طول اليوم، فبروح بنام بصحى بعمل ريفريش فبصحى تمام جدا، فده اسمه اليوستريس. الحاجات اللي بتحصل لي العاديه بتضغطني نفسيا، فالنوم هو اللي بيعالجها. فانا لو ما نمتش الدنيا معايا بتبوظ اكتر. وفي الستريس هو الضغط طويل الامد، الضغط اللي بيبقى مبني على معتقد ان انا مش هطلع من المشكله اللي انا فيها. ودي حاجه مهمه جدا. في الحته العقليه هنتكلم عن التعامل مع المشاكل، بس خلينا دلوقتي في النوم. النوم ده من اهم العوامل اللي تخليك تعرف تبقى متزن نفسيا. تمام؟ في حاجه، في تيست كده ممكن تعملوه اسمه كرونوتايب تيست. الكرونوتايب تيست ده انت بتدخل بتجاوب على كذا سؤال، تعمل كويز كده او امتحان بيقول لك انت ايه نوعك وازاي تنام. لان في مثلا نوع اسمه نوع الليون او نوع الاسد، هي بتبقى على شكل انيمالز كده. نوع الاسد ده لازم ينام بدري ويصحى بدري، لو عنده خلل بيحس بخلل في جسمه وبقيه اعضاء جسمه. في مثلا نوع الوولف، ده النوع اللي من خلاله انت مش الشخص اللي بيسهر ل3 و4، بس ممكن تنام واحدة عادي بالليل او واحدة الصبح مفيش مشكلة. بيعرف ينتج بالليل، النوع الولف ده بيعرف ينتج بالليل، يعني من بعد العشاء لغايه الساعه 1 كده ممكن تاخد منه احسن انتاج. الاسد ده بينتج الصبح، بيعرف ينتج الصبح بدري. فلو انت نوعك مثلا نوع الليون ده، انت لو نمت بدري صحيت بدري هتلاقي عندك طاقه مش طبيعيه الصبح. فاعملوا الكويز ده، ادخل على جوجل اكتب كرونوتايب تيست، كرونوتايب تيست. ده مهم جدا انكم تعملوه، تعرفوا ايه نوع نومكم وازاي تناموا. في تمارين كتير جدا عن النوم، في لازم تظبط اصلا الاوضه بتاعتك علشان تعرف تنام فيها. تبعد عن التليفون قبل ما تنام بساعه، طبعا تبعد عن اي شاشات زرقاء اذا كان موبايلات او شاشات او تلفزيون. لازم تجهز نفسك للنوم كويس جدا. لازم تشرب مشروب هادي يريحك قبل النوم، كل ده بيقلل الضغط العصبي، كل ده بيقلل الضغط النفسي. فالنوم لازم تنام من 6 ل 8 ساعات على الاقل، على الاقل من 6 ل 8 ساعات. لو انت مش بتعمل كده فانت طبيعي جدا توصل للبيرن اوت، او طبيعي جدا يحصل لك مشاكل نفسيه. تاني حاجه الاكل. طالما بنتكلم عن التعافي الجسماني، الاكل مش طبعا هقول لك ان انت هتاكل اكل صحي ومش عارف ايه وبتاع والكلام ده، لان احنا الدنيا كلها يعني عارفه بعضيها وكلها الدنيا بايظه معاها في موضوع الاكل ده، محدش بيعرف يظبط اكله. بس على الاقل على الاقل حاول تدخل انواع بروتين في جسمك. حاول تشرب مثلا عصير اول ما تصحى الصبح يكون فريش كده، فيتامين سي. حاول ان انتوا دكاتره او معظمكم دكاتره ويمكن فاهمين الكلام ده اكتر مني. التمرين،
وبرده مش بقول لك التمرين انك تروح جيم وتشيل وتعمل عضلات ولا تجري كل يوم او الكلام ده، بس على الاقل انك تتمشى نص ساعه 3 مرات في الاسبوع. ده بيقلل بشكل كبير جدا على اللونج تيرم، بيقلل الضغط النفسي بشكل مش طبيعي. فده التعافي الجسماني، انك تنام كويس وانك تاكل كويس وانك تتمرن. دي 3 حاجات بيخلوك تتعافى جسمانيا. خلي بالكم عشان العلاج النفسي او التعامل الصحيح مع النفس بيكون من خلال ال4 حاجات دول. يعني انت لو بتعمل 3 ومخيش في واحده فانت هتحس بضغط نفسي. لو انت بتتعافى مجتمعيا وعقليا وروحيا بس الاكل معاك مش مظبوط، فانت هتلاقي الدنيا معاك مش متظبطه شويه، هتحس ان في خلل كده. فلازم تكون ملم بال4 حاجات دول، ولازم تعملهم كويس قوي علشان تعرف تتعافى. تاني حاجه التعافي الاجتماعي، ودي واحده من اهم التيبس اللي لازم نتكلم فيها ولازم انت تكون مدركها. لان 95% من البشر مشاكلهم النفسيه بسبب العلاقات اللي بيدخلوا فيها، بسبب صحابهم، بسبب اهلهم. ناس كتير جدا بسبب الاهل وبسبب الصحاب وبسبب العلاقات اللي احنا بندخل فيها بيبوظ لنا الدنيا. فاول حاجه في التعافي الاجتماعي هو دوري مع عيلتي عامل ازاي. ودوري مع عيلتي هنا مش بتكلم ان انت تبقى شخص ساعات كتير جدا او محظوظ اللي بيتولد في الايام اللي احنا فيها دي وسط عيله سويه نفسيا، وسط عيله فاهمه احتياجاته كويس، وسط عيله بتتعامل معاه بشكل كويس. لان المجتمع اتغير، بقى في جاب كبير جدا بيننا وبين اهالينا. تمام. فالمحظوظ اليومين دول اللي بيطلع وسط عيله نفسيه سويه. تمام. طيب انا لو ما عنديش بقى العيله النفسيه السويه نفسيا اللي طلعتني كويس، او عيله بتنتقدني، فبحاول ان انا ابني معاهم حدود او بعمل معاهم حدود نفسيه. ما ادخلش معاهم في مجادلات كتير، ما ادخلش معاهم في معترضات كتير، اتعامل معاهم ببرود شويه. لان انا عمري ما هغير ابويا وامي. يعني مثلا ابويا يجي يقول لي انت فاشل، يا عم شكرا انا فاشل، انت شايف ان انا فاشل فانا فاشل. انا اتعامل مع نفسي انا كده، لان انا عمري ما هغير الاتيتيود بتاعه او عمري ما هغير الطريقه بتاعته. بس انا كده بعرف اتعامل، بلاقي طريقه للتعامل معاه، بتعامل معاه ببرود كانه عادي، كانه ما قاليش حاجه، كانه قال لي انت احسن واحد في الدنيا لما يقول لي انت فاشل. معظم الابهات انت حمار، انت وانت وانت وانت. هو بيحبك، ومفيش اب في الدنيا مش بيحب ابنه، مفيش ام في الدنيا مش بتحب ابنها او بنتها. تمام. بس الفكره هنا مش في الحب والكره، الفكره هنا في الاتيتيود او في الطريقه اللي بيتعاملوا معانا. هم بيحبونا بشكل غلط، تمام، مفيش مشكله، احنا ندور على النيه بتاعتهم ان هم بيحبونا، فنتعامل معاهم ببرود، نتعامل معاهم بشيء من الهدوء كده والسكينه النفسيه. لا ابويا شتمني مفيش مشكله، شكرا. ما تدخلش معاهم في مناقشات، ما تدخلش معاهم في انتقادات. اللي يقولوا خلاص انت قلت اللي انت عايزه، خلاص شكرا مع السلامه. ابتدي ابني معاهم حدود نفسيه، دي مهمه جدا. تاني حاجه الاصدقاء دي حاجه في ايدك انت اللي في ايدك. يعني انت مثلا لو جيت قلت لي مين هم اصحابك، انا اقول لك انت تبقى فين كمان 5 سنين. يا اما تبقى في مصحه نفسيه، يا اما تبقى في مصحه ادمان، يا اما تبقى شخص ناجح وعلى ستيج وبتكلم ناس عن نجاحك وعن قصه كفاحك وعن. تمام كده. انت الاصدقاء دي حاجه في ايدك انت اللي بتختارهم بكل ارادتك. فلازم تختار ناس اول حاجه بتعينك على طاعه الله. تمام. تاني حاجه، ودي حاجه من الحاجات اللي وصانا عليها النبي صلى الله عليه وسلم، المرء على دين خليله. المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل. شوف انت بتصاحب مين، شوف انت بتتعامل مع مين، شوف انت مين الناس اللي في حياتك، مين الناس اللي بتنتقدك ولا بتحبك، بتحب لك الخير ولا بتحب لك الشر، بيطلعوا أسوأ ما فيك ولا بيشاوروا لك على الحاجات الحلوة اللي في حياتك. كل الحاجات دي مهمة جدا انك تكون مدرك الصحبة اللي انت حاطط نفسك فيها، الصحبة دي بتتعامل معاك ازاي. ده كفيل ان هو يقوي مناعتك النفسية ما يضعفهاش. ثالث حاجة البعد عن العلاقات اللزجة والعلاقات المؤذية، ودي حاجة مهمة جدا جدا جدا. البعد عن العلاقات اللزجة، العلاقات اللي هي العلاقات المملة، العلاقات اللي انت بتروح فيها متضايق ترجع متضايق اكتر، العلاقات اللي انت ممكن تروح فيها مبسوط ترجع متضايق، العلاقات اللي انت ممكن تكون عامل انجاز ومبسوط فيه تروح تقول لهم ياخدوا الموضوع عادي. الاستجابة بتاعتهم مش الاستجابة مقابلة للحدث اللي انت عملته.
كل العلاقات دي بتكون مؤذيه بشكل مش طبيعي. فابعد عن العلاقات اللي بتسبب لك اذى نفسي، وابعد عن العلاقات اللي بتسبب لك مشاكل نفسيه، لان دي مش حاجه مش صح. ثالث حاجه او رابع حاجه، العلاقه مع الذات، علاقتي مع نفسي، ودي اهم حاجه في الدنيا. الحب ده 3 انواع، تمام؟ في حب الاهل، في حب الصحاب، حب الزوج او الزوجه، وفي حب النفس. انت ممكن تعيش من غير اول 2 دول، بس ما ينفعش تعيش من غير حب نفسك. مش هتحب نفسك هتموت، مش هتموت يعني هتعيش ميت، تمام كده؟ مش هتحب نفسك هتكتئب، مش هتحب نفسك هتلاقي نفسك قليل. فالبيز بتاعه المناعه النفسيه هي معرفه الانسان لقيمته، يعني السيلف استيم، التقدير الذات، رؤيتي النفسي عامله ازاي. وعشان اشوف نفسي كويس، اول حاجه لازم اعملها ازاي بتكلم مع نفسي. لازم اسال نفسي السؤال ده، بتكلم مع نفسي ازاي؟ هل بفضل اقول لنفسي انت غبي، انت فاشل، انت مش نافع، انت الدنيا بايظه، انت مش عارف، مش نافع تدخل في علاقات، انت ما حدش حبك، انت مش مقبول، انت كلك عيوب؟ ولا بتعامل مع نفسي ان انا شخص بحب نفسي، بقدر ذاتي كويس جدا، متقبل عيوبي، وعارف مميزاتي كويس، عارف نفسي كويس؟ واول خطوات معرفه النفس ممكن تعمل تيست اسمه MBTI تيست. خش على جوجل اكتب MBTI تيست، تمام؟ اكتبوا الحاجات دي عشان الحاجات دي مهمه جدا ان انتوا تعرفوا بيها نفسكم، انك تعرف طريقتك في النوم المناسبه ليك. كل الحاجات دي مهمه جدا. MBTI تيست ده مهم جدا، ده مدخل معرفه الانسان لنفسه. يقول لك ايه انت، ايه نوع شخصيتك، ايه نوع شخصيتك، ازاي تتعامل مع الناس، ايه نقاط قوتك وايه نقاط ضعفك. كل الحاجات دي مهمه جدا ولازم تكون مدركها انت في نفسك. فتقديرك لذاتك بيبتدي من معرفتك لقيمه نفسك، وكلامك مع نفسك عامل ازاي. دايما بقول للناس، انت دلوقتي بتحب نفسك؟ يقول لي اه. طب انت بتقول لنفسك ايه؟ طب انت لما بتحب شخص تاني بتقول له ايه؟ اكيد بتقول له كلام يفرحه. طب الاولى انك تقوله لنفسك. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك جمله او قال لك حديث: الكلمه الطيبه صدقه. الكلمه الطيبه صدقه دي مش للناس بس، دي لنفسي كمان، تمام؟ فلازم تقولها، لان تاثير الكلمه عليك من نفسك اقوى من تاثير الناس عليك. يعني ايه؟ يعني انا جيت مثلا قلت لحد فيكم انت فاشل ومش نافع، تمام؟ انت لو قلت لنفسك لا انا مش فاشل، انا شخص ناجح، انا ممكن اكون فشلت في حاجه بس صغيره وعادي جدا ان انا افشل، بس نجحت في حاجات كتير جدا، تمام؟ فانا مش شخص فاشل. هو ممكن يكون شايفني فاشل، دي حاجه ترجع له هو، بس انا مش شخص فاشل. انت كده اتعاملت مع نفسك صح. غير لما تقول اه صح، تصدق ده انا فاشل والله، ده انا ما نفعتش في اي حاجه دخلتها، ده انا الدنيا بايظه معايا، ده انا حياتي متبهدله. انت كده بتاكد المعلومه وتوصل هي بتكون معتقد مرسخ في عقلك الباطن بتتعامل بيه في حياتك. فانت شايف نفسك فاشل، فانت هتروح لطريق الفشل. شايف نفسك ناجح، هتروح لطريق النجاح، تمام؟ فاول حاجه في تقدير الذات هي طريقتك في الكلام مع نفسك. تاني حاجه في تقدير الذات، وحاجه مهمه جدا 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 من وجهه نظري، هي تقبل بشريتك. معظمنا بيتعامل مع نفسه انه مش بشر. معظمنا بيتعامل مع نفسه ان انا شخص ما ينفعش يغلط، ولو غلط بجلد ذاتي جلد ما جلدهوش ناس لحرامي في ميدان عام. وده غلط جدا جدا. تقبل بشريتك دي حاجه من الحاجات المهمه جدا اللي ما توصلكش لجلد الذات. غلطت اتعلمت من غلطي وخلاص والدنيا تمام. لكن جلد الذات بيخليك غلط فتفضل تجلد في ذاتك فتغلط تاني، لان انت طبيعي هتغلط، فتجلد في ذاتك فتغلط تاني فتجلد في ذاتك، فبتكون حاجه اسمها الادراك السلبي في علم النفس. ايه هو الادراك السلبي ده؟ انك تكون صوره سلبيه ذاتيه عن نفسك، فتبقى شايف نفسك شخص فاشل، شخص مش مقبول، شخص مش محبوب، شخص كله عيوب، شخص مش نافع في الدنيا ولازم او مستني حياته تنتهي. انت اللي بتوصل نفسك لكده. فالطبيعي هنا انك تتقبل بشريتك وتعرف انك بشر ممكن يغلط. اكتر حاجه بتخلينا مش 3 حاجات هم اللي بيوصلونا لعدم الاتزان النفسي. يا اما الخوف من الماضي، ان انت مش عدم تقبل الماضي، انت مش متقبل الماضي، مع ان الماضي ده انت المفروض تبص عليه والدنيا يعني انت تتعلم منه. بس كل حاجه حصلت في الماضي المفروض تتقبلها، لان اللي حصل وما ينفعش تغيره، بس ينفع اتقبله وينفع اطلع منه دروس اتعلمها. دي اللي بتخلي عندك مناعه مكتسبه، تمام؟ يا اما قلق
من المستقبل، انك تكون قلقان من المستقبل وتعيش طول عمرك قلقان من المستقبل، مع ان المستقبل دي مش بتاعتك، بس ده بيكون بسبب عدم ايمان بالله. فقلقك من المستقبل بيخليك مش عارف تعيش في الحاضر اللي انت عايشه، فبتحس بملل. فيا عدم تقبل الماضي ولسه عايش فيه، او انك حاسس بملل او خوف وقلق من المستقبل. فالصح ان انت تبص لحياتك دلوقتي. انا دلوقتي ايه التولز اللي معايا، التولز اللي في ايدي اللي اقدر استخدمها اللي توصلني للمكان اللي انا عايزه. تمام؟ ايه التولز اللي انا محتاجها عشان اوصل للمكان اللي انا عايزه. ساعتها هتلاقي الدنيا نورت معاك. دايما بقول للناس كب عقلك على ورقه. يعني لما تلاقي نفسك عقلك مليان افكار وعقلك مزولك وعقلك مسوحك كده في الافكار، امسك كل الافكار دي كبها على ورقه، هتحس ان انت عقلك اترتب. بالظبط كده زي ما تكون داخل اوضه مكركبه ومش عارف تدخل تحط رجلك فين، غير لما تطلع كل الحاجات دي بره وتبتدي ترتب الحاجات دي حاجه حاجه، تلاقي شكل الاوضه بقى كويس، بقى عندك رؤيه للاوضه. اهو كذلك حياتك وعقلك، طول ما انت هترتب حياتك طول ما انت الدنيا معاك هتبقى كويسه. فتاني حاجه هي انك تتقبل بشريتك وتتقبل اخطائك، وتقول لنفسك عادي حتى لو غلطت، حتى لو فشلت في حاجه، حتى لو فشلت في سنه، حتى لو حصل لي اي دروب في حياتي، فخلاص اللي حصل حصل، فاشوف انا اتعلم ايه من اللي حصل لي ده وابتدي اتعامل مع نفسي. ده اسمه كده تقبل للبشريه. ثالث حاجه انك تتعلم تقول لا. تعلم تقول لا لكل حاجه بتبذل فيها مجهود ومش بتلاقي منها مردود. تعلم تقول لا للعلاقات السامه، تتعلم تقول لا للعلاقات اللازجه، تتعلم تقول لا لصاحبك اللي انت المفروض تذاكر دلوقتي ويقول لك تعالى نخرج، تعالى نشتري هدوم، وتلاقي نفسك نازل تشتري معاه هدوم وسايب، تعالى نقعد على القهوه، فتلاقي نفسك سايب. انت كده بتبيع نفسك وتشتري صاحبك. فدايما نتعامل مع الناس اللي حواليك شريك بس مش بيع نفسي. انا اجي معاك في وقت فاضي، اجي معاك لو حاجه ايرجنت، حاجه مهمه جدا المفروض ان انا اروح فيها، فاجي معاك ما عنديش مشكله. لكن حاجه لا، انا نفسي الاول وبعدين انت، ودي مش انانيه. ده قمه النضج انك تشوف نفسك الاول، لانك لو ما حبيتش نفسك مش هتعرف تحب غيرك. لو ما قويتش نفسك، والناس مش بتحب الفاشل. يعني انت صاحبك ده اللي انت عمال تساعده وعمال تديله من وقتك، لو مع الوقت كده يا اما انتوا الاثنين هتبقى فاشلين، يا اما هو هينجح فهيبعد عنك عشان هو ما بيصاحبش فاشلين، وانت تختار. فالصح هنا ان انا اقول لا لكل حاجه ممكن تيجي على مذاكرتي، تيجي على احلامي، تيجي على طموحاتي، تيجي على شغلي، تيجي على نفسي. يا عم ممكن تقول لا لمجرد انك عايز تقول لا. انا مش حاسس ان انا عايز انزل دلوقتي، مش حاسس ان انا عايز اروح معاك، هيتزعل منك في الاول. وعايز تتعلم تقول لا، اقعد شهر كده، اقعد شهر اي حد يطلب منك حاجه قول له لا، وفي نيتك انت بتقول لا عشان انت مش عايز تعمل كده عشان نفسك، عشان انت بتحب نفسك. انا مش عايز اعمل كده عشان انا بذاكر، انا مش عايز اعمل كده عشان انا عندي حاجات عايز اعملها، انا مش عايز اعمل كده عشان انا عايز ارتاح بس. فدي البوينت اللي انا بتكلم معاكم فيها، ودي حاجه مهمه جدا انك تتعلم تقول لا. دول 3 حاجات مهمين جدا، دول 3 حاجات مهمين جدا يخلوك تعرف ازاي تتعامل مع تقديرك لذاتك، او تعرف قيمه نفسك كويس. بلس ان انت ممكن تدخل بقى على جوجل، تدخل سيرش، تشوف الدنيا فيها ايه، الدنيا معاك هتبقى احسن بكتير طبعا. حاجه ثالثه او المنطقه الرابعه اللي لازم الانسان يقويها علشان يقوي مناعته من نفسه هي التعافي العقلي. انك تتعافى بعقلك، المينتال هيلث زي ما بنقول، او عقلك انت بقى. ايه هي بقى المعتقدات اللي عندك؟ تعالى بقى كده ايه، نعمل برين ستورم كده ونجيب ورقه وقلم ونكتب بقى ايه هي المعتقدات اللي انت بتتبناها في حياتك. ايه مدى تطورك في اخر 5 سنين؟ قريت كام كتاب في اخر مثلا 2-3 شهور؟ نظرتك لنفسك عامله ازاي؟ هي دي التعافي العقلي. فالتعافي العقلي بيبتدي من المعتقدات. لازم اشوف ايه المعتقدات اللي انا متبنيها، ولازم اكون مدرك ان في معتقدات انا متبنيها مودياني في داهيه، ولازم اكون صريح مع نفسي واتعامل مع نفسي بيها. تمام؟ دي حاجه مهمه جدا. تاني حاجه ان انا التطور، ان انا اطور من نفسي بشكل كويس جدا، اطور من نفسي بشكل يخليني ان انا اوصل للحاجه اللي انا عايزها، اعرف ايه ناقصني واعمله. اطور من نفسي في الكوميونيكيشن سكيلز مثلا، او في التواصل
او في مهارات التواصل ومهارات الاتصال، اطور من نفسي في الحاجات اللي ناقصاني في شغلي او في مجال شغلي او في مجالي. كل شهر لازم يكون عندك على الاقل كورس انت بتاخده في اي حاجه، في اما في حاجه حياتيه يا اما في مجال شغلك. لازم يكون عندك كل شهر او كل شهرين على الاقل يكون عندك كورس صغير، لو حتى ساعه ساعتين. في مواقع كتير جدا بتدي كورسات اونلاين وبمبالغ عبيطه يعني. ولو عايز اليوتيوب كمان مليان ان انت تدخل على كورس على اليوتيوب او كده. اخر حاجه القراءه، انك تقرا وانك تتعلم. القرايه مهمه جدا جدا جدا، فده التطور العقلي. اخر حاجه التطور الروحي، وده مش هنتكلم فيه كتير لان هو باختصار هو معاملتك مع ربنا سبحانه وتعالى، بس طريقتك في التعامل مع ربنا ومع نفسك في التعامل مع ربنا. فلو انت بتتعامل مع نفسك كويس، لو انت بتتعامل مع ربنا كويس، لو انت بتصلي الفروض في وقتها، بتذكر ربنا، بتفتكر النعم اللي حواليك، مدرك اللي فيه نعم حواليك، ده في حد ذاته بيوصلك لمرحلة الإيمان. لأن في فرق كبير جدا الناس بيحصل لها بس مشكلة كبيرة ما بين الإيمان والإسلام. أنت مسلم بس مش مؤمن. الإيمان دي درجة أكبر من الإسلام. الإيمان هو اليقين بالله سبحانه وتعالى، واليقين إن مستقبلك هيكون أفضل وحياتك هتكون أفضل. اليقين بإنك مش بتبص النتيجة، أنا ببص لسعي. ربنا سبحانه وتعالى قال لك وقال ليس الإنسان إلا ما سعى. يعني أنت لو ذاكرت واجتهدت وطلع عينك وعملت كل اللي عليك وفي الاخر ما جبتش نتيجه مرضيه، فدي النتيجه دي مش بتاعتك. فما ينفعش تلوم نفسك على النتيجه طالما انت عملت اللي عليك وما قصرتش. النتيجه مهمه جدا جدا جدا، فانت لازم تحسبها وتشوف انت علاقتك بربنا عامله ازاي وتقوي من علاقتك بربنا. طبعا انا مش شيخ عشان اقول لك ازاي تقوي علاقتك بربنا بقى وازاي تنتظم في الصلاه والكلام ده كله، بس على الاقل لازم الخمس فروض يكونوا في وقتهم ويكونوا في التو دو ليست بتاعتك. شويه تيبس كده بسيطه بقى عشان تقوي من مناعتك النفسيه. اول حاجه، استاذنكم اشرب بس عشان ما الاقيش. شويه تيبس بسيطه كده. اول حاجه انك تصحى كل يوم الصبح، عايزك تقعد كده تعد النعم اللي حواليك وتحمد ربنا عليها بصوت مسموع. ده هيعمل بالانس جواك، ان مهما بتحصل لي حاجات وحشه فانا عندي حاجات حلوه، فالدنيا تبقى عايش في المنطقه الرمادي. لان احنا مشكلتنا مع تطور العصر وتطور التكنولوجيا بقى عندنا المشاعر بتاعتنا اكستريم، يا اما مبسوط قوي يا اما زعلان قوي او مكتئب. تمام، مفيش منطقه رمادي ابيض يا اسود. فعايزك تعيش في المنطقه الرمادي دي، المنطقه الحلوه. تاني حاجه، بلاش تقارن نفسك بحد، لان برضو من السوشيال ميديا دي عايزه كورس لوحده او عايزه دوره لوحدها للتعامل النفسي معاها اساسا. انك بلاش تقارن نفسك بحد، بلاش تقارن نفسك بمشاهير السوشيال ميديا، بلاش تقارن نفسك باصحابك اللي معاك في الكليه او اصحابك اللي معاك في الشغل. بلاش تقارن نفسك اصلا، قارن نفسك بنفسك. انت دلوقتي فين وكنت فين من سنه، وصلت فين، وايه الحاجات اللي ناقصاك عشان توصل للمكان اللي انت عايزه. مدى تطورك ده هو الشخص. انت لازم تقارن نفسك بالشخص اللي انت كنت عليه زمان بالشخص اللي دلوقتي. ما تقارنش نفسك بحد. كل واحد ليه حياته وكل واحد ليه اسلوبه وكل واحد ربنا سبحانه وتعالى انعم عليه بحاجات واخد منه حاجات. مفيش حد حياته حلوه على طول، مفيش حد حياته وحشه على طول. دي حاجه من الحاجات برضو المهمه جدا. دي كانت كل حاجه المفروض ان احنا نتكلم فيها. فاللي عنده اي سؤال يتفضل هنجاوب عليه. انا كده المفروض خلصت، فاللي عنده اي سؤال يتفضل. احمد شكرا على السيشن. في سؤال بس، هو حبيبي ممكن انا اكون اتفضل. مثلا من كتر الاحتراق النفسي وما اعرفش حاجه زي ديت، هل في مؤشرات مثلا؟ انت ممكن تعلي صوتك؟ ممكن انا اكون في منطقه الاحتراق النفسي ومش عارف ان انا في المنطقه ديت مثلا؟ ممكن ما احنا مؤشرات قلنا تدل. الحاجات اللي بتخلي، يعني المؤشرات اللي احنا قلنا عليها دي هي اللي بتوصلك للاحتراق النفسي. احنا قلنا المؤشرات، انت بتحس باي حاجه من المؤشرات اللي احنا قلنا عليها دي؟ لا، انا بسال سؤال في العموم، يعني هل ممكن لو انسان وصل للاحتراق النفسي مثلا اخر حاجه وهو مش عارف اه، مثلا ان هو في المنطقه ديت، بيكون في مؤشرات غير اللي حضرتك قلتها دي ممكن تعرفوا حاجه زي ما دي قبل فيش كده؟ مؤشرات غير اللي احنا قلناها. اكتر مؤشر بيخليك توصل او بيعرفك ان انت في البيرن اوت زون او في الاحتراق النفسي هي المرحله اللي انت مش قادر تعمل حاجه. انت منهك عقليا وفكريا وجسديا، انت ما بتعملش اي حاجه ومش عايز تقعد مع حد وعندك شعور بالوحده مش طبيعي.
دي اكتر مؤشرات بتخليك او بتعرفك ان انت في البيرن اوت زون او في منطقه الاحتراق النفسي، ان انت مش عارف تتعامل مع بشر ومش عارف تتعامل مع نفسك ومش عارف انت عايز ايه. فده اكبر مؤشر. المؤشرات اللي احنا قلناها دي هي المؤشرات اللي بتوصلك للمرحله اللي احنا او البيرن اوت زون. في حاجه مش مفهومه او مش فاهمها او عايز تستفسر عن حاجه تاني؟ لا تمام كده، شكرا لحضرتك. طيب حد عايز يستفسر عن اي حاجه؟ شاوروا نفسكم. طب قولوا لي استفدتوا ايه من المحاضره؟ كفاية إن حضرتك أصلا معانا، ده في حد حبيبي ذاته. ربنا يخليك، ده شرف ليا والله ان انا اكون مع دكاتره كده قد الدنيا شبهكم كده. بس انا عندي ناس تانية كمان دخلت من الصفحه يعني، الحمد لله هو اللايف فعلا كان كويس جدا. حد عنده سؤال؟ اللي عنده اي سؤال يتفضل قبل ما نقفل. لو سمحت يا كوتش، اتفضلي. هو أنا دلوقتي في مرحلة الاحتراق النفسي، تمام وبتابع فعلا مع دكتور نفسي. كويس. عندي اكتئاب وقلق وشخصية حدية. تمام فإيه اللي ممكن أعمله في الفترة دي مع بداية التعافي أو كده؟ لأن التعافي بياخد وقت ومرحلة كبيرة. طبعا. يعني بقول للدكتور النهاردة مثلا إني عايزة التعافي يبقى مرة واحدة، بس هو بيقول لي واحدة واحدة. اه اللي ممكن أعمله مع نفسي تمام. يعني مع اول المرحلة دي، لأن حاجه حاسة إنها صعبة انت جدا يعني. بتاخدي، هو كاتب لك على ادويه ولا لا؟ طبعا. طيب اوكي. سألني فعلا عن طب النوم النهاردة لأنه صعب جدا بالنسبة لي. مع انه مهم جدا. تلاقي الادويه اللي هو مديها لك كمان ممكن يكون فيها مهدئات. بس اول حاجه ان هو برضو زي ما هو قال لك، اكيد مش هزايد على كلام الدكتور يعني، بس اول حاجه ان انت لازم تقتنعي ان الموضوع مش بزرار. يعني ماشي. دي حاجه مهمه جدا، الموضوع مش بزرار. يعني هو أيوه. مش زرار هتدوسي عليه هتبقي كويسه. انت عايشه، خلينا كده نحسبها بالورقه والقلم، انت عايشه قد ايه من حياتك في مم. البيرن اوت زون دي او في الضغط النفسي. غالبا فكل فوق ال 14 الفتره دي. سنة أو حاجة. طب ما شاء الله، يعني حاجه يعني رقم مش قليل خالص. تمام. فمعنى ان انت تقعدي الفتره دي، فالفتره دي انت اكتسبتي معتقدات سلبيه كتير جدا، وبقى عندك حته الادراك السلبي اللي احنا قلنا عليها، اللي انت بقى عندك صوره سلبيه ذاتيه عن نفسك. أيوه. وكل ده مش بيتحل في يوم وليله. أيوه. فزي ما انت عشتي مرحله في الفتره دي، مرحله صعبه ومرحله خلتك تبني معتقدات سيئه، لازم تعيشي مرحله من التعافي برضو. والتعافي ده مش أيوه. بزرار، لازم تكوني مقتنعه ان التعافي مش بزرار. انت مش لا، أنا مثلا هتوصلي بقرأ لمرحله. وبكتب وبعمل يعني بعمل اوكي يعني قراءة دي حاجه وكتابة كويسه. وكده. بس الحاجات تمام. الصغيرة دي حتى مش لاقية فيها السعادة في التفاصيل الصغيرة. ما هو انت حاسة إنها. بصي حضرتك هقول لك على حاجه، ما تبصيش على شعور السعاده دلوقتي. انت أيوه. دلوقتي في مرحله بناء معتقدات جديده. أيوه. تمام. فده مش أيوه. هيحسسك بشعور سعاده قوي. هو ممكن يقول لك على حاجات، ممكن مثلا تقعدي مع ناس انت بتحبيهم، تتعرفي على ناس جديده، الحاجات دي ممكن تحسسك بسعاده، ممكن يعني تديكي شويه باور كده. تمام. النوم طبعا كويس هيديكي باور. كل الحاجات دي مع الدعم النفسي اللي هو بيقدمه لك مع الادويه ان شاء الله هتبقي كويسه. بس اهم حاجه، اهم نصيحه بديها لك، ان انت لازم تصبري على نفسك. وما ينفعش تحبطي عشان انت يعني انت لسه في اول الطريق. انت بقالك قد ايه متابعه مع الدكتور ده؟ يعني مثلا حوالي كام شهر بس. اوكي حوالي فانت لازم مثلا 3 تصبري شهور معاه. بس يعني. كويس جدا. انت لازم تصبري معاه وان شاء الله هتبقي كويسه. ولازم تبقي مؤمنه ان انت هتبقي كويسه. والاهم من ده انت تتعاملي مع نفسك بشكل صح، وانك تسمعي كلام الدكتور طبعا، وانك تصبري على نفسك وترحمي نفسك من الاستعجال اللي انت فيه ده، عشان الاستعجال مش هيوصلك لحاجه. إن شاء فاهدي الله. كده على نفسك واصبري على نفسك وان شاء الله هتبقي كويسه. شكرا يا حد تاني عنده كوتش. اسئله؟ تحت امر. أيوة حد تاني؟ أيوة اتفضلي استاذه آه، زايده. أيوة. بص، هو أول اتفضلي. حاجة أنت فعلا وصفت الموضوع صح جدا، يعني حرفيا نعم. يعني أنت وصفت الموضوع بالظبط. يعني كل شكرا جدا. الكلام فعلا تيبيكال، يعني هو اللي حصل بالظبط.
نفس الستيب فيه هي اللي انا عديت بيها. وفعلا في الاخر انا اللي بقيت عايزه ثيرابيست يعني، ورحت الثيرابيست بس هي مش بتتعامل معايا بادويه خالص يعني. اوكي، ما على حسب الحاله بتاعتك. هي شايفه ان انا يعني لا، ان انا هعرف اعدي ده جدا، وان انا عندي وعي كفايه، وان انا محتاجه طب معلش، بس انت رحت يعني. للثيرابيست ولا لايف كوتش ولا دكتور نفسي؟ والله بص انا يعني هي دكتوره يعني هي دكتوره في معهد الارشاد الاسري باين او النفسي، اوكي حاجه ما كانش تمام. اي ثينك انها كده دكتوره يعني. ممكن مش طبيبه، هي دكتوره. اوكي، مش عارفه والله، معالجه. مش تمام. عارفه بقى يعني، مش ما ركزتش. انا كنت عايزه حد وهي دي اللي لقيتها وفاهمني، وهي مريحه يعني، انا برتاح معاها. صحيح ساعات بحس ان انا يعني مستعجله، واللي هو يلا بقى يعني هعمل ايه. هي كل كلامها معايا دوري على حاجه بتحبيها، دوري على حاجه تعمليها وتنجحي فيها، دوري يعني. انا بشتغل وبروح الجيم طب وعندي انا اسف، ولاد. هو انت اللي بتدوري ولا هي بتساعدك ان انت تلاقي حاجه انت بتحبيها؟ عشان تفرق كتير. مش عارف، مش يعني هي دايما هي بتقعد تفكر معايا، طب انت بتحبي ايه؟ مش عارفه يعني. طيب انت تقعد تقولي شايفه، طيب انت فكري متابعه معاها وارجعي بقالك قد لي ايه؟ من رمضان. اوكي، عملت معاكي اي تيست مثلا تعرف شخصيتك، اي تيست لمعرفه الشخصيه بتاعتك او نوع الشخصيه او نمط الشخصيه؟ عملت معاكي اي بص من غير تيست؟ تيست، هي من غير تيست، هي قالت لي انت في حاله بيرنينج يعني. هي فهمت لا ما هي اقصدش. بتسمع، هي بتسمع ومتفهمه، بس لا ما اوكي، عملناش تيستات، لا ما عملناش تيست. لا هو التيست اللي انا بتكلم عليه ده انت تعرفي نمط شخصيتك اصلا. ده تيست مهم جدا يعني. دي بوينت. تاني بوينت ان طب هي بتديكي اكسرسايز مثلا تعمليها غير التمرين غير الحاجات دي؟ اكسرسايز مثلا مم. تخليكي تبصي نفسك احسن، تعرفي قيمة نفسك، اكسرسايز في التعامل مع الناس، بتديكي اكسرسايز كده ولا لا؟ ولا هي بتتكلم لا معاكي بس؟ هي بتسمعني، اتكلم بس وبعدين نقعد نفكر دايما اللي هو لازم انت لازم تعملي حاجه. اوكي، انصحك اه ان انت تغيري يعني المعالجة يعني، انصحك طب يعني يعني تعرف حد غيريها. معين ممكن ترشحه؟ حد يديكي. نعم. تعرف حد معين ترشحه؟ ممكن تتواصلي على الواتساب وهيرشحوا لك ناس، مفيش مشكلة. ماشي اوكي ماشي. حضرتك منين؟ من مدينه نصر. اوكي لا مدينه خلاص. نصر، مصر الجديده، تجمع كده يعني. ممكن حضرتك تتواصلي معاهم وهم ان شاء الله هيرشحوا لك ناس بإذن الله. خلاص تمام اوكي. مين ميرسي. تاني عنده أسئلة؟ تحت أمرك. مين تاني عنده أسئلة؟ واحد لو سمحت، اتفضل. لو في حد مثلا المفروض مثلا يروح لثيرابيست كده، بس هو ما عندوش الفكره ديت، ممكن نتعامل معاه ازاي؟ يعني ايه؟ طب معلش انا اسف، انا مش فاهم السؤال بس. يعني مثلا هو مثلا عنده اكتئاب مثلا او عنده مرض نفسي معين، اوكي، وما عندوش القابليه ان هو مثلا يروح لحد معالج مثلا، حد يتكلم معاه كده، ممكن ننصحه ازاي او نتكلم معاه ازاي؟ ما هو بص اقول لك على حاجة، اللي مش عايز يبقى كويس عمره ما هيبقى كويس. يعني انت ممكن تنصحه يروح لشخص او يروح للثيرابيست فيروح له ويمشي من عنده، وهيروح له ارضاء ليك بس. فلو هو مش عايز يبقى كويس مش هيبقى كويس. دي حاجه منطقيه. ممكن يروح وياخد ادويه وبرضه ما يبقاش كويس. ممكن يروح ياخد ادويه ويرميها، ما ياخدش بيها. فما اقدرش اقول لك ازاي تقنع شخص إن لم يكن هو اصلا مقتنع او هو بيثق بقى في رايك ويروح للثيرابيست شاطر علشان يديله نتيجه بسرعه. عشان الناس اللي زي دي هتبقى عايزه نتيجه بسرعه، وانت هتجهد نفسك كتير. هو حد يقرب لك؟ هو حاجه زي كده يعني. اوكي، فانت اللي عليك ان انت تنصحه ان انت المفروض تروح للثيرابيست عشان يساعدك. وفي ناس كتير جدا بتخرج من اللي انت فيه، بس لازم يروح للثيرابيست، لازم تنصحه. بس انت اللي عليك النصيحه بس. محدش يعني ما تشيلش هم حد هو اصلا مش عايز يبقى كويس. فاهم؟ دي البوينت. بس عشان انت ما تلاقيش نفسك انت مضغوط نفسيا، هتلاقي نفسك قعدت جنبه بعد كده. انت فاهم؟ فدي بوينت مهمه جدا. النصيحه ان انت لازم تقول له العواقب اللي هو هيقع فيها لو ما راحش للثيرابيست. تقول له الحاجات اللي احنا قلناها في المحاضره النهارده، اللي هو لو ما راحش للثيرابيست هيحصل له كذا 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 كذا. تمام؟ وتحاول تقنعه. والله يقتنع ما اقتنعش ما عنديش. انا اصلا لما حد بيجي لي في سيشن كمتخصص واقول له انت عايز تبقى كويس ولا لا، قبل ما انا اكون عايزك انت تبقى كويس، انت عايز تبقى كويس ولا لا؟ انت جاي لي ليه اساسا؟ ليه قررت تاخد سيشن؟
لو قال لي عشان بابا ولا عشان ماما ولا عشان مراتي، لا خلاص، يبقى لما انت تقتنع تبقى تجيلي. ده اللي انا بعمله مع الناس، لان انا مش هعرف اساعدك الا لو انت عايز تساعد نفسك. غير كده هبقى بضحك عليك، غير كده هبقى هقعد اسمعك واقول لك على حاجات على مزاجك. ولو اديتك كمان اكسرسايزز او اديتك تمارين او اديتك تيبس تعملها وما عملتهاش، فانا مش بكمل معاك، بقول لك خلاص احنا كده شكرا مع بعض والدنيا تمام، ما عنديش اي مشكله. اشوف حد غيري يتعامل معاك، او شوف حد غيري يقدر يساعدك، انا ما اقدرش اساعدك. دي البوينت اللي انا قدرت اوصل معاك فيها وخلاص. فدي برضو حاجه مهمه جدا يعني. فانا ما اقدرش اخليك تقنع حد هو مش عايز يقتنع، بس طالما هو مش عايز يقتنع يبقى مش هيقتنع. فانت اللي عليك النصيحه بس يعني. مين تاني عنده اسئله؟ اوكي ماشي. ممكن حضرتك، انا هقول لك على حاجه انت عايزاه تخليه يتعالج، انا معاكي جدا في الموضوع ده. طيب هو مش عايز يتعالج، انت هتعملي ايه ساعتها؟ طيب ممكن، طيب حضرتك هحاول. تمام بس في، اوكي انا معاكي. تمام. طب بس في مكتئبين كتير جدا بتروح وبتتعافى، مظبوط؟ ايه الفرق ما بين ده وده؟ بالظبط كده، مش لا حد ان هو يساعده، ده عايز يبقى كويس، بس هي الفكره في كده. اصل انا هقول لحضرتك على حاجه، طب ليه ما تخليهوش مثلا، ممكن تقولوا له طب احضر سيشن مع حد متخصص، بس لازم تكوني واثقه في الشخص المتخصص ده ان هو مش هيكرهه في نفسه، وتخليه يحضر سيشن، ممكن يحب الموضوع. تمام. ان انت تبتدي تكلمي، انت تقعدي تتكلمي معاه، الدعم بتاعك انت فين، والدعم بتاعك ما ينفعش ان انت تقولوا قرب من ربنا، اصل انت بعيد عن ربنا، اصل انت كل اللي انت فيه دوت بسبب البعد عن ربنا. ما ينفعش، لان هو اصلا الشخص اللي عنده اكتئاب، وانا مش طبيب نفسي عشان اتكلم في الاكتئاب، لان مش شغلتي ان انا اتكلم في الاكتئاب. انا يعني وظيفتي لغايه البيرن اوت، بعد البيرن اوت دي مش شغلتي، ما اعرفش اعالج حد بعديها. انا حد يعني كلير جدا في الموضوع ده. في ناس كتير جدا ممكن تعالج بالاكتئاب وهي مش اطباء، بس لو هو عنده اكتئاب هو ما ينفعش اصلا يروح لمتخصص، هو لازم يروح لطبيب نفسي، لان الاكتئاب ده هو بيكون عنده خلل في كيمياء المخ. البيرن اوت هو عباره عن شخص مدرك اللي بيحصل له بس هيوصل للاكتئاب، ده البيرن اوت او الاحتراق النفسي، فعايز يطلع منه. لكن الشخص اللي عنده اكتئاب هو اصلا عنده خلل في خلايا المخ، فده لازم يتدخل له كيمياء، لازم يتدخل علاج دوائي علشان يعرف يظبط له كيمياء المخ فيتعالج نفسيا بعد كده، او ياخد دعم نفسي بعد كده. بس فالفكره كلها ان انت حضرتك هو حد من عيلتك وخايفه عليه، ودي حاجه طبعا انا مقدرها جدا، فلازم اول حاجه ان انت تدعميه نفسيا، عليكي جزء كبير جدا ان انت تدعميه نفسيا بشكل كبير جدا، وتحترمي مشاعره جدا، وتحترمي الحاله اللي هو بيمر بيها. تاني حاجه ان انت ممكن تقولي له طب تعالى ناخد سيشن بس مع حد وانا هاجي معاك ونشوف النتيجه، عجبك ما عجبكش خلاص اديله هو الاختيار، ما تحسسوش ان انت عايزه تجبريه ان هو يبقى كويس عشان هو هيكره التعامل معاكي اساسا. فحاولي دايما ان انت تديله الاختيار، ان انت تعالى عجبك الموضوع عجبك، ما عجبكش خلاص براحتك. اوكي تحت حد تاني عنده كده؟ لو سمحت أستاذ أحمد، ممكن بس ترشح لنا يعني كام كتاب كده اللي هو يزودوا الوعي بالموضوع ده والوعي النفسي بشكل عام؟ اوكي، في كتاب اسمه زي ما قلت في المحاضرة، في كتاب اسمه كنترول يور ايموشن، ده التحكم في المشاعر. ده كتاب هيزود عندك، ده كفيل ان هو يخلي عندك مناعة نفسية قوية. تمام. اي كتب في تطوير الذات بقى، يعني في كتاب اسمه اي كتب مثلا في التخطيط، اي كتب في كتاب حلو جدا اسمه فكر كأنك معالج نفسي، او فكر كأنك طبيب نفسي. الكتاب ده برضو حلو قوي، ممكن تقروه. او ممكن ابعت لك كمان على الواتساب شوية كتب، مش حاضر في ذهني كده كتب دلوقتي، بس ممكن ابعت لك شوية كتب على الواتساب، وممكن تبعتهم انت لزمايلك على الجروب، مفيش مشكلة.
خلاص ماشي، مفيش مشكلة. تمام. وشكرا جدا للشوية الصغيرين دولت، ان شاء الله نكرر محاضرة تانية عن موضوع تاني. وشكرا جدا ليكم اللي انتوا حضرتم اصلا، والسلام عليكم. شكرا لحضرتك جدا يا استاذ احمد، والله العظيم ده كان شرف لينا والله، حبيبي ربنا يخليك. وفعلا كان السيشن جميل وممتع والله بجد. ربنا يخليك يا رب. مع شكرا السلامة. لحضرتك.